تعرفي نفسك. يا لهوي دي مين يا رغدة؟ دي أنا؟ اسمها هي؟ طب ليه كان؟ هي مش شبحة؟ خالص خايفة حتى هي. لا تعليق هتنقب بعد كده خلاص. انا هتنقب لو ده شكلي بجد. ايه ده الاخد ده اللي ايه؟ لا امسحها يا سيدي. ايه ده؟ ده ايه ده؟ يوسف لا في مني على فكرة. حرام حرام يا مبرد. والله ان هي كانت خير. والله ان هي كانت خير. حلو كويسه بس مش انا. انا معلش دعوه بقى هي دي هعمل لك فيها ايه. يا نهار اسود. ايه ده يعني ايه ده بجد والله العظيم ايه ده. الله عليك. ده انا تيبيكال والله. بس النضاره مش مظبوطه. النضاره مش معدوله قوي. لا جامد. لا جامد. ايه ده شبعك صح؟ ايه العلاقه يعني؟ شعرك كده ودي دي اورا دي اورتي.